اليوم افوز بالتحدي. صفقة ليوثي، ليوثي، تحدي قوي. هاي. جبت لك كل الفواكه: برتقال، رمان، موز، تفاح. ليوثي، اليوم جايب لك فواكه. شو تريد؟ لاعب شنو؟ اقوى لاعب اريد. يلا، حلو، خراب يومك. هاي لعيون المتابعين، ليوثي لاعب ضعيف. جيبه. لا لا، جيبه جيبه. شنو القضية؟ يعطيني مجال؟ ما ياكل. خراب. ضعيف عم، قوي قوي. علاوي اخو ليوثي، ايش كم like تريد؟ 100,000. 100,000. 100,000. انت؟ عم، شوية 100,000. ايش قد؟ والله 500,000. 500,000.